ما ضل لي حدا بسوريا. اللي خلاني انتقل إنه قصف بيتي وراح جوزي. أنا انتقلت من حياة الجنة للنار. جيت على بلد ما بعرف فيها حدا وما لي حدا ولا لي معين غير الله. جيتي مع مين؟ أولادي.